جا قبلك جدك علي. يصور الله يوفق هذا الأديب، يوفق هذا الأديب، الأديب جابر الكاظمي، وفق أبو علي، الله يوفقك يا أبو علي ما ننساك. يقول كأن الإمام علي إجا من ضمن روحات راح للعباس، نيالكم والله، راح للعباس. يوم إجا العباس يقول جابر الكاظمي أبو علي الله يحفظه إن شاء الله يسمع صوتنا، يقول شن شاهدت حيدر في الطفوف اليوم. أنا أعرفكم أصحاب ذوق، ها، وأنا على الذوق، على مود ذوقكم يعني. كان شاهدت حيدر في الطفوف اليوم، يمشاط العلا يمشاط النهار بيد العلم ويحو. بس ممزق نفس القبضة اللي قبضها العباس. كان شاهدت حيدر بالطفوف اليوم، يمشاط النظر بيد العلم ويحوم، ويشوف القمر راسه بعمد مهشوم. يسمع علي، ويشوف القمر راسه بعمد مهشوم، الهامة بعامود مهشميها وجفوفه بكتره مقطعيها. بشو ناداه يا جمرة البحشاء، وفات الوعد يا ابني والعهد وياي، حسافة يسيل دمك لجل قطرة ماي. اعطيك مجال تبكي، حسافة يسيل دمك ينصاب راسك ينقطع جفك تنصاب عينك لجل قطرة ماي. عباس اقعد انا الوالد وجواب اسمع منك رايد. عباس اقعد انا الوالد وجواب اسمع منك رايد. ويواري بنفسه زين العابدين عمه العباس. خلي الاشارة خاصة بعد يرجع. قلت لك زينب سألت شلون دفنتم شلون كذا، بس ما راحت الامور بجواب زينب وسؤال زينب. يقول كل ام ولد، كل ام ولد.